عادة كنت في الأول بقول الستات بتحب قوي الكلام ده، دلوقتي طبعا بعد ما شفنا في عيادات أطباء التجميل وجراحي التجميل، لا الرجالة دخلوا منافسين بقوة يعني جدا. خلوني اروح بضيفنا العزيز جدا مشرفنا، هو مش ضيف الحقيقه، هو صاحب بيت يعني، الاستاذ الدكتور ابراهيم كامل، استاذ جراحات التجميل والليزر بكليه الطب جامعه عين شمس. اهلا وسهلا بحضرتك يا دكتور. اهلا بيكي. اهلا وسهلا. اول حاجه حابه ان انا اقول له الحمد لله على السلامه وتقبل الله، انا لسه راجعه من عمره وجاي لنا بعد العمره على طول، فطبعا ده بيدينا احنا كده مؤشر ان احنا يعني عزاز عندك على طول جاي من السفر لينا، فربنا يتقبل ان شاء الله. وان شاء الله تبقى حلقه كتير هنستفيد منها. اول حاجه زي ما قلت لحضرتك يعني جانب كده اخلاقي مهني، يعني نبتدي بفكره الحروق كتخصص مهم جدا عندكم في جراحات التجميل، بتقوموا بيه. عايزه اعرف ايه الجديد فيه، وزي ما قلت احنا اتكلمنا من قبل يا دكتور على فكره عن موضوع الخلايا الجذعيه لو حضرتك متذكر يعني، بس هل في جديد حصل يعني بعد الحلقه اللي يمكن من كام شهر كده اتكلمنا عنها، ولا زي الحال ما هو يعني؟ هو الحروق يعني دايما احنا بنقول ان مريض الحروق ده بيبقى مريض شويه يعني عارفه مظلوم شويه، حظه مش لطيف قوي. ليه؟ لان المريض ده بيكون سليم جسمانيا من كل حاجه، سليم، القوه العقليه بتاعته سليمه جدا، اجهزه الجسم بتاعته بتشتغل كويس جدا، الانسان ممكن يبقى منتج في المجتمع بصوره كويسه جدا، لكن مشكلته انه حصل له اصابه. اي حد معرض في العالم كلها تحصل له الاصابه دي في ظرف معين، حصلت له الاصابه دي فعملت له تشوه في شكل جسمه من بره، فبالتالي بدات تخليه يبقى مش هنقول كلمه معاق، بدات تخليه يخش في اعاقه عن انه يسير في المجتمع اللي هو كان ماشي فيه بالصوره العاديه بتاعته.